السلام عليكم، معكم صفاء بوجناح، خبيرة مكياج. انا اليوم ما جيتش ندير فيديو ديال المكياج ولا نهضر على الموضة ولا على شي حاجه. كثرت من هاد المواضيع حتى ما بقى معقول. اليوم جيت نهضر على واحد الظاهرة اللي كاينه، هو البنات كيقولوا ما بقاوش ولاد الناس، والولاد كيقولوا ما بقاوش بنات الناس. donc فينا هما هاد ولاد وبنات الناس؟ puisque ما بقاوش، فين مشاو؟ مشاو لفينوس. انا غير باش ما تفهمش الفيديو غلط بانني انا كنقلب نتزوج، لا، انا ام وعندي جوج وليدات، وولدي الكبير عنده 9 سنين وولدي الصغير عنده 6 سنين. غير هذه 10 سنين كان باقي الخوف من الوالدين، وكديري في choix الوالدين ويجوجوك والديك. هادشي اللي وقع معايا انايا. دابا هاد الناس اللي طالعين ils ont la chance انهم عندهم حرية الاختيار، عندهم الحق انهم يتعرفوا على هذا الشخص وعلى هاد السيدة واحد المدة باش يتاكدوا بان هذيك هي يعني فارس الاحلام ديالها ولا فتاة الاحلام ديالو. ومع ذلك ما كاينش المعقول، ومع ذلك سن العنوسه كيطلع، ومع ذلك الولاد ولاو باغيين غير يتفلاو بنات الناس و vice versa. بالنسبة للبنت اللي كتولي دابا كدير واحد الشروط اللي هي مكلفة وخياليه، انا بالنسبة ليا صراحة كتبغي يكون ولد الناس، ما نختلفوش فيها، كنا بغينا ولاد الناس. وين ولد الناس؟ شنو هي؟ واش ولد الناس هو يكون ولد بن كيران ولا ولد فلان ولا ولد الحلو ولا ولد علان؟ انا ما كنقصدش اسماء معينه، mais غير كنعطي لانه اكثرية الاسماء كيكونوا واحد الناس واحد la catégorie. واش يكون ولد عائلة هو يكون عنده الرانج روفر ولا يكون عنده البنتلي ولا يكون عنده الرولز رويس et ainsi de suite de marques، درت لهم la pub. واش ولد عائلة هو خصو يكون طويل و beau gosse وكيدير الجال وكيتريح بالماركات العالمية ودير سمطه ديال لوي فيتون؟ انا ماشي ضد الماركات وكنلبس من الماركات، داكشي اللي قدرني الله. انا ضد les apparences اللي ولينا عايشين فيهم. راه الراجل والرجوله ماشي هو انه يكون كيدير الشال وسنانو مستفين بيضين ودير البوك. لا، الراجل هو اللي كيكون قايم بيك معنويا وماديا، داكشي اللي قدرو الله، ويكون راجل في كتافك، ويكون راجل كيغير عليك، ويكون راجل خايف عليك، ويكون راجل ملي كتولدي كيكون معاك وعارف بمسؤولية الوليدات ومقدر قدام عائلتك، قدام حبابك، قدام صحابك. ماشي الراجل هو كديريه بحال porte-clés باش كتباهي به. وما نساوش انا هضرنا غير على العيالات، وفيهم اللي مساكن باغيين غير يتستروا ويتزوجوا ويكون ولد الناس، يعني يكون يخاف فيها الله، ويكون عنده غير خدمة على قد الحال وقادر انه يسكنها. وما نساوش دابا الرجال، الرجال فات والعيالات، الرجال باغيين la perfection في كل شيء، تكون قمر الزمان الهمداني، تكون الطول والتجريده، العينين زورق، الشعر رطب في الشتاء و bouclé في الصيف، تكون رقيقه ما غليظاش ويني عندها des formes. وهادشي ولاو الحوريات العين، ما بقاوش البشر. وهاد السيدة اللي غتاخدها بهاد المواصفات يكون باها لاباس عليه وتكون عندها une belle voiture، une bonne carrière، وما كرهتش تكون انت الدار عندها. وهادشي انا ما je ne suis pas contre انك تبغي راسك شي حاجة زوينة ومرا تكون زوينه، رغم ان الجمال راه نسبي، كل واحد كيفاش كيشوف الزين في المراة. واني انا اللي بغيت نسولك ا مسيو، هو هاد السيدة ملي غتسد عليها، تسد عليكم باب واحد، واش هاد السيدة قادرة تقوم بالواجبات المنزليه؟ ما كنهضرش انها تكون عندها السيدة اللي كتعاونها في الدار، انا je ne suis pas contre انها تكون مساعدة في البيت، واني المراة واخا تكون عندها مساعدة في البيت تكون كتعرف تدخل الكوزينه، تكون كتعرف تمسح القنيتات، تكون كتعرف تبدل les couches، تقدر انها تربي وليدات، تكون قد هكا وقد المكياج قد الدراع، ما تكونش غير مرا forme. تقدر هاد السيدة تحمر لك وجهك قدام عائلتك بالكلام الطيب، بالصواب، بالمعامله المزيانه، ماشي غير forme mannequin والداخل يجيب الله. راه الزواج ماشي هو ليلة ولا جوج ولا 3 ايام، الزواج راه عمر، الزواج راه وليدات، الزواج شي حاجة ربي زعما ما حللها، راه c'est magique. راه ملي كتولدي الوليدات وكتولي مشاركة مع داك السيد كاع، مثلا وقع الفراق، ما كنتوش مفاهمين، الا خديتيه غير ولد الناس في ال fond ديالو على وجه هذوك الوليدات كتبقى عندكم واحد العلاقة مزيانه باش كتربيو وليداتكم في واحد الجو اللي هو زوين، un bien-être. So اللي بغيت نقول لكم البنات، الراجل برجولته. وكاين واحد المثال كيقول: الراجل ما كيعيبوش زينو، كيعيبو جيبو. هذا فيه واحد المقدار من الحقيقه، ولكن ماشي كلها. ما خصوش يكون عاوتاني un richard milliardaire باش تزوجي به. يكون سيد ولد عائلة محترمه، قرا على راسو ودار un avenir وعنده un salaire اللي يقدر يحل به بيت. توكلي على الله. علاش هانتي غادي تبقاي تشرطي هذا لا، هذا لا، هذا لا، هذا لا؟ غتوصلي واحد السن. انا ضد كيقولوا السن العنوسه. لما ما نديروهاش، ما نرتبطوهاش بواحد السن معينه، ولكن راه كيقول لك train كيمشي عليه الوقت، مشى عليها ال train. يعني كل حاجة تكون عندها واحد الوقت. فالبنات، نديروا عقلنا في راسنا، نفكروا مزيان، نشوفوا شي ولد الناس، نشوفوا عائلة محترمه اللي غيبغيونا ويقدروا بينا. الاولاد vice versa، شوف المراة ديال الزمان، لان الدنيا دواره. الصغر ما كيدومش، الزين ما كيدومش، والفلوس ما كيدوموش. تحياتي، صفاء وجناح.